السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معي في قناتي قناة شدا إيطالي. إن شاء الله بإذن الله اليوم درس جديد، حاجة جديدة مختلفة بإذن الله، وإلا عجبكم الحال إن شاء الله نبقاو نخدموها ديما. كنتمنى من الناس اللي مازالين جدادين معنا ومازال ما تابوناو يديروا ابوني وجيم وبارطاج للاصدقاء ديالهم باش يستافدوا من هذه المعلومات القيمه اللي الانسان صراحه ما كيوصلها حتى كيكون خطا بزاف ديال الخطوات. يعني ما كاع يتنقصوا عليكم الخطوات وما يكون غير خير باذن الله. بالنسبه اليوم ان شاء الله نظرا لعدد كبير من الاخوات كانوا قالوا لي ماغاري ديري لنا ايضا يعني سكيدا ديال 40 سؤال في كل ارغومينتو. لورا اليوم غادي نخدمو الارغومينتو الاول اللي هو li definizioni stradali واللي dovrei dell'uso della strada واللي dovrei dell'uso dei conducenti، ما على السائق ان يفعله وما عليه ان لا يفعله الى اخره. اليوم ان شاء الله غنشوفو شي سكيدا هكا غير نازار، يعني هكا سبونتانيو، وباذن الله نتمنى انها تعجبكم هذه التجربه وتخليو ليا يعني التعاليق ديالكم الى عجبكم هذا السيستم باذن الله نحاولوا نكملوا فيه ديما. الوغ كما العاده غادي نوريكم واحد هاد باتينتات، واحد اللينك باتينتاتي سميتو باتينتاتي.8 باتينتاتي.8. هاد اللينك هذا تيكون يعني كل ارغومينتو فيه سكيدا ديال 40 سؤال، يعني كل ارغومينتو ممكن اننا نديرو لي سكيدي فيهم 40 سؤال. مثلا انا اختاريت اليوم ندير 40 سؤال في الارغومينتو الاول اللي هو ديفينيسيوني سترادالي. الوغ هاد مثلا ديفينيسيوني سترادالي فيها بزاف ديال لي سكيدي. اليوم غنخدمو ان شاء الله في هذا الفيديو غنخدمو سكيدا. مثلا نختارو اوتو بير اكزامبل، غادي نختارو سكيدا اوتو، غادي نبداوها على بركة الله. يعني غادي نشوفو السؤال الاول تيقول لينا nell'estrada ولا nella strada rappresentata في هاد الطريق rappresentata per ogni senso di marcia la corsia di centro è dedicata di norma alla marcia ordinaria. يعني هاد لا كورسية دي centro الوسط ديال كل سيمي كاريجاتا اولا نعم سيمي كاريجاتا، حيت هادي كلها كاريجاتا، يعني من هنا لهنا راه سيمي كاريجاتا ومن هنا من هنا سيمي كاريجاتا. قالك لا كورسية دي تشينترو في كل سيمي كاريجاتا هي بير لا مارشا اورديناريا فالسا، حيت قلنا لا مارشا اورديناريا هي لا ديسترا، اما لا مارشا دي سورباسو هي ا سينيسترا ولا تشينترو، الورا فالسو. السؤال الثاني تيقول لينا il ciclomotori possono avere 2 o 3 ruote. نعم قلنا الشيكلوموتوري ممكن انهم يكونوا فيهم 2 درويض اولا 3 اولا 4 اللي كيتسموا ايضا كوادريشيكلي ليجيري فيرو. غنحاول نبقى نعطيكم مهله باش ملي تكونوا كتشوفوا الفيديو ديالي نعطيكم واحد المهله تقولوا فيرو ولا فالسو تسمعوا الجواب ديالي. كوسي ماليو. Il passo carrabile è una strada riservata ai carri trainanti da animali. قالك الباسو كارابيلي هو واحد الطريق مختصة ولا متخصصة لكاري تراينانتي دا انيمالي e non c'entra niente. allora falso. نحاول نشوفو السؤال رقم 4. Il passaggio a livello è un passo carrabile. Il passaggio a livello è un passo carrabile. Allora, falso, perché il passaggio a livello una cosa un passo carrabile altra cosa. passaggio a livello اللي هي طريق السكة ديال الترين، passo carrabile هو واحد لاريا ولا واحد البلاصة ريزرفاتا الدخلة ولا الخرجة ديال شي كانشيلو ديال شي حد. allora falso. سؤال الخامس قالك لي autoveicoli sono tutti veicoli con almeno 4 ruote compresi quelli senza motore. قالك لي autoveicoli هما اللي عندهم على الأقل 4 روايض وأيضا
يكونوا ما يكونش فيهم حتى مجموع فيهم حتى هادوك بلا موتور بلا محرك. لورا فالسو. هو أصلا التعريف د أوتو فييكولي هما i veicoli a motore يعني بالمحرك non è senza motore. فالسو. سؤال موالي قالك la banchina è parte della carreggiata destinata alla sosta dei veicoli. ما quando mai؟ لا بانكينا هي واحد جزء من الطريق اللي تيكون مختص للسوسته للتوقف د الفييكولي. فالسا. سؤال 7 قالك durante la circolazione di autocarri di massa complessiva a pieno carico inferiore o uguale a 3,5 tonnellate devono essere segnalati posteriormente con pannelli retroflettenti gialli e rossi. Allora, falso, perché gialli e rossi شكون هما؟ No, problema هنا inferiore devono essere superiore. Allora هادوك autocarri خاصهم يكونوا superiori 3,5 tonnellate باش كيكونوا محتم عليهم يديروا هادوك البانيلي ريتريفليتينتي باش انهم يديروهم يعني خاصهم يكونوا superiori ماشي inferiori او uguali يعني اقل او يساوي لا خاصهم يكونوا اكثر من. allora che abbiamo detto falso. سؤال 8 قالك alla guida di un veicolo in vicinanza di un piazzola di sosta di fermata di autobus per scolare occorre suonare per evitare i bambini che attraversano sulle strisce e dare la precedenza. allora نعاود نقرا لكم مرة أخرى alla guida di un veicolo اللي كنكون سايق واحد الطوموبيل أو واحد الفييكولو in vicinanza di un piazzola di fermata di autobus per scolare بالقرب من واحد بيازولا ديال الفرماطة ديال واحد الطوبيس اللي كيكون مختص بلي سكولة. Occorre suonare per invitare i bambini che attraversano sulle strisce a dare la precedenza. قالك خصني نصوني على لي بامبيني باش نقولهم يعطيوني البريشيدنسا. فالسو. السؤال الموالي تيقول لينا con la patente di categoria B si possono guidare le macchine operatrici eccezionale. Falso, perché la patente di categoria B posso guidare le macchine agricole eccezionali e non eccezionali, ma le macchine operatrici devono essere non eccezionali. Allora manca qui non. Allora falso. سؤال 10 il conducente può superare i veicoli in coda accelerando bruscamente e cambiando ripetutamente la corsia. perché il conducente può superare i veicoli in coda خاصو ممكن انه يسيبري الناس في واحد لا كودا واحد الترافيك accelerando يزيد السرعة bruscamente بواحد جهد كبير ولا غفلة e cambiando ripetutamente يعني دائما بتكرار ripetutamente la corsia falsa. احنا كنلعبو في الطريق نو إلا كانت لا كودا خاصني نستاري كالمو حتى تقاد لا كودا ونزيد. falso. سؤال موالي قالك l'isola di traffico è una parte della strada sulla quale è vietato il transito del veicolo. allora vero è vietato transito حيت هاد l'isola di traffico اش كدير لينا l'incanallamento dei veicoli يعني كل varie direzioni كل فييكولو كيشد هذاك l'isola ديالو ولا كيشد داك الديريكسيوني الطريق ديالو حيت ليزولا دي الترافيكو ميمكنناش ندخلو ليها اولا نطلعو فوقها اولا نسوسطيو فيها الى اخره. allora evitato il transito verissimo. سؤال موالي قالك il conducente che vede i pannelli in figura sta seguendo un autocarro con massa a pieno carico superiore adesso bene superiore a 3,5 tonnellate. نعم هنا لاوتوكارو كنت عندنا هنا الريموركيو غيكون فالصو حيت الريموركيو كيكون كله
giallo كله صفر vero. سؤال موالي قالك الكونديشن دي vicinanza di un posteggio riservato ai taxi يعني قرب من واحد بلاصة مختصة لتاكسي deve dare la precedenza ai taxi in partenza qualora si mettono al lato sinistro sulla carreggiata. ما perché شكون هاد التاكسي باش بالسلامة أنا خصني نعطيه هداك precedenza falso no. In una carreggiata del tipo rappresentato non si può effettuare inversioni di marcia. Non possiamo fare inversioni di marcia. Vero? Perché? حيت عندنا هنا due corsie di senso di marcia. Allora هادو غاديين وهادو ماجيين. كيفاش أنا ندير rientro marcia ولا l'inversione di marcia؟ غنمشي كونترو مانو. Allora non si può effettuare, ovvero non possiamo fare l'inversione. الموالي قال le competizioni sportive con veicoli su area pubblici sono consentiti senza autorizzazione. نعاودوها قال لك المسابقات سبورتيفي رياضية con i veicoli ما بين طوموبيلات su area pubblici sono consentiti senza autorizzazione. يمكن لي أنا ندير داك السباق في الطريق بلا ما ناخد الرخصة أولا واحد l'autorisation falso. Non posso fare niente. أنا ملي كنخرج للطريق خصني نستاري اتينتو منديرش perturbation الناس الآخرين ماشي نتسابق falso. سؤال موالي la corsia di accelerazione facilita l'ingresso di veicoli in autostrada o strada extraurbana principale. La corsia di accelerazione è la corsia dove si è accelerando per entrare all'autostrada o alla strada extraurbana e invece decelerazione per uscire dell'autostrada o alla strada extraurbana principale. Allora è vero. سؤال موالي 17 قال لك il marciapiedi una parte della strada riservata di norma ai pedoni. marciapiedi هو واحد الجزء من الطريق اللي تيكون دي norma ai pedoni. marciapiedi piedi pedoni. Quando la carreggiata extraurbana è occupata da ciclisti o pedoni ملي كتكون واحد الكاريجاتا اوكيبيا من جهة ciclisti ولا pedoni è consigliabile suonare il clacson prima di sorpassarlo. vero? حيت أنا فواحد الكاريجاتا extraurbana ماشي dentro il centro abitato. كان centro abitato نقولو falso ولكن هنا رحنا داخل خارج المدينة يعني يقدر يكون هو ساهي ولا شي حاجة مهم باش أنا ندير داك الكولبو دي كلاكسون باش هو يستاري اتينتو. vero? Sulle strade pubbliche sono consentiti i carri di velocità anche se non utilizzati dalle ore e la no non devo gareggiare non devo fare il gareggiamento أو ندير لا كورسا ميمكنليش نتسابق أنا في الفيلوشيتات واحد يمشي ب60 وواحد ب80 وواحد يبقى تيضاد معاه ويدير 100 no siamo a strada dobbiamo stare attenti e non facciamo nulla falso. سؤال 20 nelle aree pedonali possono transitare tutti i motocicli poiché diano la precedenza al pedoni حيت غيعطيو حق الأسبقية أولا أسبقية للبيدوني. falso قلنا l'area pedonale هي area riservata solo ai pedoni أولا veicoli di emergenza inserina blu accesa li يكونوا in servizio أما باش يدخلوا فيها tutti i motocicli no falso. السؤال الموالي la carreggiata non comprende il marciapiedi. vero? carreggiata è una cosa il marciapiedi è altra cosa. Il motociclo hanno motori di cilindrata fino a 50 cm cubici sviluppano una velocità fino allora هنايا الإنسان غادي شوية يبدا يدوخ ويقولك هاد الدرس صعيب وهذا إلى آخره.
قلنا ديجا في الدروس السابقة اللي مازال ما شافوهمش يرجع للفيديوهات، راه داكشي مشروح بالتفصيل ممل. الموتوشيكلي تيتعداو ل50 و45، الشيكلوموتوري ما كيتعداوش ل50 و45، صافي هادي الخلاصة. هنايا فالسو perché fino a 50 falso هو superiore a 50 سنتيمتر كوبيشي و superiore a 45 كيلومتر في الساعة في لا فيلوسيتà. allora è falsissimo. Suoi muori per evitare di sporcare la carreggiata bisogna pulire le ruote del veicolo prima di uscire da un sentiero fangoso. باش أنني نتفادى أنني نلوث داك الكاريجاطة خاصني نغسل الروايد من داك من الغيس أولا سميتو الوحل باللغة العربية بريما قبل ما نخرج من هداك المعبر أولا الممر اللي فيه الوحل. نعم vero. Il marciapiedi consente la sosta di veicolo solo in presenza di appositi strisci di parcheggio. Allora, هنايا سؤال vero. المارشابيدي ممكن تكون فيه لا سوستا إلا كانوا فيه داك لي ستريتشي دي ستالو. لي ستريتشي دي ستالو هما نحاول نقلب لكم عليهم هنا تشوفوهم. ستريتشي دي سوستا أولا ستريتشي سميتهم ستالو دي سوستا، يعني كل واحد عنده المثلث ديالو. هادوما لي ستريتشي دي ستالو. هذا مثلا نقولو مارشابيدي نون ريالزاتو هما فيهم لي ستريتشي دي ستالو، كل طوموبيلة كتحط في السطالو ديالها. باينين هادو راه دايرين هنا وين ما علينا، هادوما لي ستريتشي كل واحد كيشد السطالو ديالو. هنا يقدر يكون يعني هاد المارشابيدي ريالزاتو مهزوز مبني أولا كيكون أرازو وكانوا فيه لي ستريتشي. نعم ممكن ندير فيه لا سوستا vero. سؤال موالي l'autoveicoolo è un qualunque veicolo a motore. l'autoveicoolo هي أي حاجة عندها الموتور محرك. فالسو يعني الشيكلوموتوري عنده محرك، الموتوفيكولو عنده محرك. In un passaggio a livello possono trovare i corsie di accelerazione. Falso, la corsia di accelerazione possiamo trovarla la strada extraurbana principale o l'autostrada. Nelle strade extraurbane principali possono circolare solo alcune categorie di veicoli a motore. قلنا الأوتوسترادا ميمكنش يسيركولي فيها كلشي. نعم كيمكن يدخل ليها غير بعض أنواع من لي فيكولي اللي عندهم الموتور. نعم ماشي كلشي، غير اللي كيتعداو 80 كيلومتر في الساعة في لا فيلوسيتà إلى آخره حتى نشوفهم إن شاء الله في الدروس المقبلة. Si definiscono autovettura i veicoli guidati e appositamente attrezzati per il trasporto di valore. قالك هاد الأوتوفيتورا كتعرف على هاد الشكل أنها أوتوفيتورا أنها طوموبيل إلا كانت كتهز تقل ولي فالوري إكسيتيرا. فالصو الأوتوفيتورا هي almeno تكون عندها 4 روتين تكون كتهز 9 بلايص con il conducente or compreso il conducente وتكون ما كتعداش 3,5 ميلاتي والباتنت ديالها هو بي. فالصو. سؤال موالي. Con la patente di categoria A si possono guidare tutte le macchine agricole. Tutte le macchine agricole. Falso. Categoria A possono condurre le macchine, tutte le motocicli, ciclomotori senza limiti, أما macchine agricole falso. Tricicli a motore è un autoveicolo. Tricicli a motore è una cosa e l'autoveicolo è altra cosa. L'autoveicolo فيه l'auto snottato, l'autobus, l'auto articolato, autocarro, autovettura, eccetera. أما الtriciclo a motore هما quelli che sviluppano 45 في la velocità, 50 cm في la cilindrata, eccetera. Il marciapiedi è una parte della strada riservata anche alle biciclette.
هنايا حاولوا تقراو السؤال مزيان تيكون يعني هاد المارشابيادي ريزرفاتو anche le biciclette. Falso. Marciapiedi pedoni. Durante la circolazione. Il rimorchio e semirimorchio per trasporto di cose con massa massima a pieno carico superiore a 3,5 tonnellate devono essere segnalati posteriormente con pannelli riflettenti in figura vero هذا per rimorchio verissimo أما لكن بالخطوطة حمرين تيكون per l'autocarro vero تيديروه باش كيسينياو بلي أنهم ماكين 3,5 tonnellate. سؤال موالي قالك l'autovettura non può avere più di 9 posti compreso il conducente نعم قلنا قبيلة. Il motociclo sono soggetti a revisione dopo 4 anni dalla prima immatricolazione successivamente ogni 2 anni vero اللي تيكون هاد جديد الprima revisione كتكون على 4 anni poi ogni 2 anni facciamo la revisione del veicolo vero. Le strade extraurbane principali possono essere ad unica carreggiata. Falso, حيت قلنا la strada extraurbana principale l'autostrada almeno devono essere con 2 carreggiate separate dal spartitraffico. Allora, هنا falso. Alla guida di un veicolo in vicinanza di un piazzola di fermata di autobus per scolaci bisogna rallentare particolarmente se vi sono scolabus vero خصني نقص من السرعة لأنني قريب واحد البياتزولا دي فيرماطا اللي يقدروا يكونوا فيها لي بامبيني هابطين وداكشي خاصني نكون يعني اتينتو كنحاول نزرب باش ميجيش الفيديو طويل وممل فيرو. تقدر أن بعض المرات ندير فيرو فالسو وأنا كنهضر تقدر ما نربطش البال فيرو فالسو. المهم الهضرة اللي كنقول راه هي هاديك. Non tutti i veicoli a motore a 2 ruote vengono classificati ciclomotore vero ماشي كلشي اللي عنده 2 روايد كيتسمى ciclomotore يقدر يتسمى موتوشيكلو يقدر يتسمى بيشكليطة ولكن موتوري نو ماشي كلشي اللي عنده 2 روايد بالموتور كيتسمى ciclomotore يقدر يكون أيضا موتوفييكولو أولا موتوشيكلو. vero أنا ماشي كلشي تعتبر على داك الشكل. سؤال موالي una zona di traffico limitato è una area vietata al transito di pedoni durante le ore notturne. falso. هاد الزونة دي traffico limitato كتكون una zona vietata per alcuni tipi di veicoli أولا alcuni tipi ديال يعني كتكون limitata غير لواحد الوقت ماشي زعما ما يدخلولهاش لي بيدوني في الليل لا falso. سؤال ما بعد الأخير ما قبل الأخير in vicinanza di un attraversamento pedonale بالقرب واحد l'attraversamento pedonale اللي هو الممر الرجلي. Il conducente deve considerare che un pedone munito di pistone bianco ha più esperienza su come attraversare la carreggiata. قالك خاصنا نعرفو بلي هداك السيد مسكين اللي تيكون في واحد العمر كبير أنه عنده الإكسبيرينس كيقطع الشانطي وإلا كان عنده هداك العكاز في البيانكو فالصو مهما داير العكاز إلا ما عندوش إكسبيرينس وإلا هو مسكين ما يقدرش يشوف أولا يقدر يكون عنده شي مشكل النظر شي مشكل أنه فيكيو ما كيقدرش يشوف الخطر دغيا ألورا فالصو نون إكسبيرينس فالص. السؤال الأخير فهاد scheda il salvagente è una persona preposta al primo soccorso. قالك salvagente هي واحد السيدة اللي كتم بعمليات الإنقاذات الأولية ولا كيفاش كيقول الإسعافات الأولية. falso salvagente هي una parte della sosta dei pedoni dove scendono o salgono quando fanno la fermata di autobus o la ديال tram
Allora falsissimo, vediamo che cosa abbiamo fatto. Correggi la scheda, se abbiamo fatto qualche errore, sì. يقدر يكون دار شي سؤال بالغلط، الحمد لله ما دازت حتى سؤال بالغلط، يعني يقدر الإنسان يكون كيهضر وما كيديش في لا سوغي يقدر برك على شي سؤال، الحمد لله زيرو ايروري. كنتمنى ان شاء الله هاد الفيديو يكون عندكم واضح وباين وما تخلطوش بعض المفاهيم. وإلا عجبتكم هاد الطريقة ديال الخدمة خليو ليا تعليق ما فيها باس، وإن شاء الله نكملو على هاد الطريق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحاول نكيو هدايا باش ما يجيش الفيديو طويل.